اهلا بيكم معايا مرة تانية في قناتي مفاتيح الكون. النهاردة معانا حلقة جديدة وان شاء الله بإذن الله تعجبكم، ويلا بينا بسرعة نبدأ الحلقة. عمركم فكرتوا ان انتم ممكن تغيروا شكلكم من غير جراحة ومن غير عمليات تجميل؟ يعني مثلا حد مش عاجبه بشرته فيعمل بشرته تكون صافية، او ممكن حد مثلا مش عاجبه لون عينيه فيغير لون عينيه من مثلا البني للعسلي، او ممكن كمان تخلوا شعركم ناعم، او تكونوا اطول، او تكونوا اقصر، او ممكن تخسوا، او ممكن تحصلوا على جسم اللي انتوا كنتوا نفسكم توصلوا له من غير رياضة كمان ومن غير اي جراحة. النهارده معانا حلقه جديده هنعلمكم ازاي تبرمجوا عقلكم الباطن على ان هو يغير شكلكم تماما للشكل اللي انتوا حابينه. والنهارده هتكون حلقتنا عن حاجه اسمها السبلي. السبلي ده عباره عن ايه؟ عباره عن موسيقى او اي دوشه او اي اصوات طبيعيه بتكون موجوده، وبيكون وراها كلمات او تاكيدات معينه للعقل الباطن، زي مثلا انا بشرتي صافيه، بتبقى بتتكرر كتير جدا جدا جدا، او مثلا لون العين المرغوب او ايا كان بيكرر كتير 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 بسرعه جدا، بتحس ان انت اصلا ما تسمعهوش او ما تفهمش ايه اللي بيتقال، وتكون سامع الموسيقى بس ومركز معاها. فبكده تكون الرسالة بتوصل مباشرة للعقل الباطن، لان اي حاجة انت ما بتسمعهاش او ما بتكونش مركز معاها بتوصل للعقل الباطن، مش بتوصل للعقل الواعي. العقل الباطن ده هو اللي هينفذ كل حاجة لو هو كان مصدق فعلا بالحاجة دي واقتنع بيها، زي ما فهمتكم بالظبط قبل كده في قانون الجذب. واثبتت الدراسات الكلام اللي انا بقوله ده، العقل الباطن اي حاجة انت بتقنعه بيها بينفذها. زي مثلا في تجربة حصلت قبل كده، ان هو شخص كان محكوم عليه بالاعدام، فبدأوا ان هم يعملوا عليه تجربة علشان خاطر يشوفوا التأثير العقل الباطن على الجسم هو فعلا حقيقي ولا لأ. فقالوا له ان احنا هنعدمك بس من خلال خراطيم هنوصلها بشرايينك من هنا اهوت. هنبدأ ان احنا نصفي جسمك من كل السوائل اللي فيه لحد ما خلاص يتم الاعدام. فطبعا عملوا التجربة دي فعلا، وحطوا على ايده من هنا. هو طبعا يعني ما عملوش اي جرح وما عملوش اي حاجة، هم غمضوا له عينه وحطوا هنا، وصلوا بايده خراطيم مية دافية بدرجة حرارة الجسم كأنها دم، ووصلوا برضو من ايده التانية وحطوا تحت ايده جرادل، وبدأوا ان هم يستنوا ويلاحظوا العلامات او الحاجات اللي بتظهر عليه من خلال الاحساس ده، ان هم اقنعوه ان هم فعلا بيعملوا العملية دي، مع ان هي دي ما حصلتش خالص، وان كل اللي بينزل منه مجرد خراطيم بتعدي على جسمه بتحسسه كأن هو سوائل جسمه هي اللي بتنزل، بس الخراطيم كان فيها مية، هو ما حصلوش اي حاجة خالص. وسبحان الله العظيم بدأوا ان هم يلاحظوا عليه شحوب في وشه، ولاحظوا ان هو بدأ يتعب ويهمد، وطبعا ضغط دمه بدأ يقل وضربات قلبه بدأت تقل. وسبحان الله العظيم مرة واحدة لقوه ان هو فعلا مات، بمجرد ان هو اقتنع ان هو فعلا بيموت، او ان هو فعلا العملية دي سارية، وان جسمه فعلا بيتخلص من كل السوائل. فسبحان الله العظيم يا رب، حسبوا الوقت اللي هو مات فيه، فهو نفس الوقت اللي هو بيحتاجه جسم الانسان عشان يصفي كل السوائل اللي فيه وفعلا يموت. سبحان الله العظيم. فده اكبر اثبات ان العقل الباطن قادر ان هو يغير اي شيء في شكلك، او اي حاجة انت حابب ان انت تغيرها في شكلك بكل سهولة، بمجرد ان انت بس اقتنعت وصدقت ده، وان انت قادر ان انت تعمل كده. جسمك سبحان الله العظيم بيبدأ ان هو يدي اشارات للمخ واشارات للجسم، بيبدأ ان هو ينفذ الحاجة اللي انت مقتنع بيها دي وتوصل ليها فعلا. زي مثلا شخص يغير لون عينيه، او يخلي شعره ناعم، او ايا كانت الحاجة اللي انت بتحاول ان انت توصل لها، عقلك الباطن بمجرد ان هو يقتنع بالحاجة دي هتقدر ان انت تغيرها بكل سهولة من خلال التوكيدات اللي موجودة في السبلي دي. بمجرد ان انت تآمن بس او تقتنع قد اقتناع الشخص ده ان هو فعلا جسمه بيتخلص من السوائل، لان هو حس بالاحساس فعلا. فكل المطلوب منك ان انت تقتنع بده، فهتقدر توصل له بكل سهولة بدون اي مشاكل او اي حاجة. في حاجة تانية برضو، زي ناس مثلا
بتلاقيهم موسوسين. انا عندي واحده صاحبتي كده موسوسه، يعني ممكن تشوف مثلا شخص مريض او عنده اي مرض، فتبدا ان هي تقتنع وتوهم نفسها ان هي عندها نفس الاعراض اللي عنده، وتبدا ان هي تقتنع بكده، وسبحان الله العظيم يا رب يجيلها نفس الاعراض، مع ان هي ما عندهاش اي حاجه اصلا. ممكن راحت قبل كده كشفت عند الدكتور وقالت انا عندي كذا وكذا وكذا، لان هي شكت ان يكون عندها مرض، اللهم احفظنا، والدكتور عمل لها تحاليل وعمل لها كل حاجه وطلع ما عندهاش اي حاجه خالص، بس هي كانت بتقنع نفسها، ولو كانت استمرت على كده لا قدر الله كان ممكن يجرى لها اي حاجه، لان فعلا العقل الباطن لو اقتنع بحاجه هينفذها. فعلشان كده لازم ناخد بالنا قوي بالحاجات اللي احنا بنآمن بيها وبنقتنع بيها، لان ده ممكن يضرنا احنا بمجرد ان احنا نفكر بطريقه سلبيه او نقتنع بحاجه مش كويسه في حياتنا، فتبدا ان هي تنعكس علينا وتحصل فعلا. طيب ليه العقل اللاواعي بيستقبل الرسائل بكل سهولة لما بنكون ان احنا مش سامعينه او ان احنا مش في وعينا، او يكون الصوت مدموج بموسيقى فاحنا مش بنكون مركزين معاه، مركزين مع الموسيقى؟ العقل اللاواعي هو جاي من اسمه اللاواعي، فاللاواعي ده بيستقبل المعلومات والرسائل او التأكيدات او ايا كان اللي احنا بنعمله واحنا مش واعيين او احنا مش سامعين. لما بتكون مثلا نايم، في طريقة ان انت بتخلي مثلا الطفل بتاعك نايم عايز تبرمج عقله على حاجة معينة، فتيجي جنب ودنه مثلا الشمال وتقول مثلا تأكيدات زي ان هو مثلا طفل شاطر، ان هو بيسمع الكلام، ان هو مثلا اي حاجات كويسة بقى او اي صفات ايجابية ممكن ان انت تأثر بيها على الشخص. ومش الاطفال بس، ممكن تعمل كده مع اي حد او اي شخص انت عايز ان انت مثلا تحط او تبرمج عقله على صفات ايجابية. لازم توصل لنقطة العقل اللاواعي. ازاي بنوصل للعقل اللاواعي؟ من خلال اللي هو السبلي او الصوت المسموع والغير مسموع في نفس الوقت. انت ما بتكونش سامعه، بس عقلك اللاواعي هو بيوصل له الصوت وبيبرمج الصوت، حتى لو كان بيتقال بلغة غير لغتك مثلا زي الانجليزي، ايطالي، ايا كانت اللغة اللي انت بتسمعها، عقلك اللاواعي فعلا بيقدر ان هو يترجم اللغة دي والتأكيدات دي، وبيقدر ان هو يفهمها وينفذها، وبتترسخ جواه بكل سهولة لما تكون مش واعي. زي مثلا التنويم المغناطيسي اللي الدكاترة بيعملوه مثلا عشان خاطر يمحوا جزء معين من الذاكرة، مثلا حزين، زي ان هو مثلا شخص حصل له مشكلة او حادثة او ايا كان اللي هو حصل له في حياته، ممكن بكل سهولة خلال التنويم المغناطيسي بيكون شخص نايم وبيتكلم معاه، فبيقدر ان هو يبرمج عقله مثلا ان الحادثة دي مثلا ما حصلتش، او ان هو يغير مشاعره ناحية الحادثة دي. كل ده بيحصل من خلال ان انت ما بتكونش واعي، وعقلك اللاواعي هو اللي بيستقبل التوكيدات او الرسائل اللي بتوصله علشان خاطر تقدر تنفذ اي حاجة انت عايزها. ودي بتكون اسهل طريقة لان انت توصل للي انت عايزه، اذا كان مثلا في قانون الجذب او في تغيير شكلك او ايا كان، من خلال السبلي. السبلي ده هو دي طريقة عمله، ان انت بتوصل لنقطة معينة في عقلك اللاواعي، في نفس الوقت انت بتكون صاحي علشان خاطر تبقى متأكد ان انت بتوصل الرسائل او التوكيدات دي لعقلك اللاواعي من غير ما تضطر ان انت تنام ويكون مثلا حد جنبك يعمل لك مثلا تنويم مغناطيسي ويقول لك مثلا الكلام ده. اكيد يعني احنا مش كل مره هنيجي نعمل جلسه معينه علشان خاطر نجذب حاجه او نغير حاجه في شكلنا هنفضل ان احنا نجيب شخص يجي جنبنا ويفضل يقول لنا التوكيدات واحنا نايمين. اكيد ده مش هيحصل. عشان كده النهارده جايبه لكم السبلي اللي هو بيوصل اي رساله انت حابب توصلها لعقلك الباطن، اذا كانت مثلا تحقيق امنيات، اذا كان ان انت مثلا تكون غني، اذا كان ان انت تغير اي شيء في شكلك، ان انت تخلي بشرتك احسن، ان انت تخلي حياتك احسن. كل ده بيكون من خلال السبلي اللي هي الرسائل او التوكيدات الغير مسموعة او التوكيدات المبطنة من خلال السبلي ده. فمن خلال السبلي ده بيسهل علينا كتير جدا، زي مثلا قانون الجذب. قانون الجذب فيه نفس الشيء، بس انت بدل ما بتقول التأكيدات بنفسك، لا انت بيكون في مثلا حاطط هاند فري في ودنك وبتسمع مثلا لمدة ربع ساعة كل يوم السبلي ده او التأكيدات دي لمدة مثلا شهر، شهرين، 3. وطبعا خلال الوقت ده هتلاقي تغيير في شكلك فعلي بيحصل، زي مثلا ان بشرتك بقت اصفى،
زي مثلا ان شعرك بقى ناعم، زي انك اطول. في حاجات كتيرة جدا جدا، وشفت ناس كتيرة جدا مجربة الحاجات دي وشفتها بعيني فعلا، ومصورين قبل وبعد، وبيحصل فعلا التغيير. بس هل التغيير ده بيكون جذري؟ لا، هو مش بيحصل بالظبط زي ما انتم متوقعين. مثلا مفيش مثلا حد هيكون عينيه سودة فتلاقي عينيه بقت لونها اخضر، لا ده مش هيحصل. بس ممكن تلاقي مثلا العين السودة تتحول للون مثلا العسلي تدريجيا. يعني انا شفت، لسه كنت شايفة حد كان مجرب السبلي ده، وكان مصور عينه كانت لونها بني غامق، وبعدين خلال سنة من الاستماع طبعا ومن الصبر عيونه لونها اتغيرت وبقت لونها عسلي فاتح. طيب هل السبلي ده ممكن يضر الانسان او ممكن يكون فيه اثار سلبية؟ ممكن يكون فيه اثار سلبية لو القناة غير موثوقة، لان في قنوات بتحط اي اصوات او بتحط اي تأكيدات، او ممكن كمان يحطوا حاجات يبرمجوا عقلك انهم لمصلحتهم. يعني ان انت مثلا تتابع القناة بتاعتهم او تشتري المنتجات بتاعتهم او ايا كان. فلازم نكون لما نختار السبلي اللي احنا هنسمعه يكون سبلي من قناة يعني موثوقة وكبيرة، وفي ناس كاتبين النتائج بتاعتهم فعلا والكلام ده كله. لان انت لو اخترت قناة غير موثوقة ساعتها هتضرك جدا جدا جدا. وفي قنوات برضو بتحط السبلي بس بتحط معاه موجات بتوصل للمخ، ممكن تضرك وممكن تعمل لك مشاكل كتير جدا. وكمان في حاجة ان انت مثلا او انتي لو مناخيرك صغيرة او هي متوسطة، فانت بدأت ان انت تعمل سبلي وان انت تفكر ان انت تصغرها اكتر وتكرر السبلي ده لان انت مش راضي بشكلك الاساسي، فبالتالي هيحصل ان هي تصغر فعلا، بس ممكن تعمل لك مشاكل في التنفس، ممكن تأذيك. شفت ناس كتيرة جدا عانت من ان هي لما صغرت مناخيرها بقت عملت لها صداع ومبقتش قادرة تتنفس. وكنت شايفة ناس بيسألوا ازاي ان احنا نضيع نتائج السبلي ده اللي احنا سمعناه، لان هو فعلا اذانا وان احنا فعلا مش قادرين نتعايش مع النتائج اللي احنا عملناها او ان احنا سعينا ليها دي. ممكن كمان نستعمل السبلي ده في توكيدات لنجذب مثلا البيت او العربية او اي حاجة، زي الحلقة اللي فاتت اللي قلت لكم عليها. دي طريقة من الطرق اللي ممكن ان احنا نجذب بيها الحاجة، وهي السبلي. بيكون فيها توكيدات كتيرة جدا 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 جدا، وبتكون اسرع كتير نتائجها من لما انت تكتب مثلا توكيدات لوحدك وتفضل تفكر فيها. السبلي ده بيسرع النتائج جدا. طيب ايه انواع السبلي دي؟ السبلي ده انواعه كتيرة جدا جدا جدا. يعني في مثلا لتغيير الشكل، في لتحقيق الامنيات، في لتنظيف الشاكرا. الشاكرا دي هي مراكز الطاقة في جسم الانسان، ولازم علشان خاطر تستعمل الطاقة دي لازم تفتح الشاكرات بتاعتك وتنظفها وتتخلص من الطاقة السلبية اللي فيها. وده طبعا موجود برضو في السبلي ونقدر نستخدمه بكل سهولة. بتبقى جلسات زي جلسات التأمل وجلسات التخاطر وجلسات الجذب والكلام ده كله، بس بتكون لتنظيف الطاقة السلبية من الجسم تماما علشان خاطر نقدر ان احنا نحصل على النتيجة اللي احنا عايزينها فعلا. لازم نكون منظفين الشاكرات بتاعتنا من الطاقة السلبية. 3 حاجات لازم نعملها او 3 انواع سبلي لازم نسمعهم علشان خاطر نقدر نوصل لاي نتيجة احنا مستنيينها، اذا كانت تغيير في الشكل او تغيير في البشرة او ان احنا نجذب مثلا اي حاجة زي مثلا البيت والعربية والكلام ده. لازم يكون في 3 جلسات محددين لازم ان احنا نستمر عليهم لفترة خلال فترة الجذب بتاعتنا او فترة السبلي بتاعتنا، وهي تنظيف الشاكرا، فتح الشاكرات، وتنظيف الهالة بتاعتك من الطاقة السلبية. وفي حاجة كمان رابعة هي التخلص من التعلق، لان التعلق ده بيمنعك من ان انت تجذب اي حاجة. عمركم مثلا فكرتوا ان انتوا ليه لما بتكونوا عايزين حاجة قوي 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 ما بتجيش، واول ما بتحسوا ان انتوا ما بقيتوش عايزينها خلاص فبتلاقيها سبحان الله العظيم بتيجي لوحدها؟ زي مثلا ممكن نكون مثلا بنفكر في شخص معين ومتعلقين بيه جدا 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 ونفسنا ان هو يكون معانا، وبعدين بنلاقيه ان هو بيبعد عننا بدل ما يقرب مننا. وبعد كده لما مثلا بنعدي بفترة وبعد كده بنبدأ ان احنا نتأقلم على عدم وجودهم وان احنا بننساهم وخلاص ما نبقاش عايزينهم،
في حياتنا، ففجأة بنلاقيهم دخلوا تاني في حياتنا وبقى هما اللي متعلقين بينا مش احنا المتعلقين بيهم. السبب الاساسي في اللي بيحصل ده هو ان طاقة التعلق بتاعتك خلاص ما بقتش موجودة، وانت اتخلصت منها لان انت اتخلصت من الشخص ده في حياتك اصلا، او من الشيء ده في حياتك ما بقتش محتاجه اصلا. فعلشان كده طاقة التعلق اللي انت اتخلصت منها دي خلت الشخص اللي انت كنت عايزه متعلق بيه بدأ ان هو اللي ينجذب ليك وان هو يرجع ليك. فاساسي جدا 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 ان احنا نتخلص من التعلق باي شيء احنا عايزينه. نعمل الجلسة بتاعت فك التعلق باي شيء احنا عايزين نجذبه لحياتنا علشان خاطر نقدر نحصل على النتائج اللي احنا حابينها بكل سهولة. وبس كده، دي كانت حلقتنا، يا رب تكون عجبتكم. ولو عجبتكم حلقتنا يا ريت تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة وتفعلوا زرار الجرس علشان خاطر يوصل لكم كل جديد. يلا باي.